هيا بسم الله بسم الله بسم الله. اليوم رانا في طريق اللور عند ايوب restaurant فرسان. restaurant فرسان اليوم راه بالدجاج، دجاج rôti كما راكم تشوفوا على البحم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله يبارك. الله يا راه بوزلوف ولا هذا بوزلوف ولا يا راه بوزلوف، يا راه بوزلوف. راك تسخف الناس ايوب. واش راك دير؟ زبدة زبدة. يا ولدي راك قتلتني، راك قتلتني او قتلتني. زبدة زبدة. شوف لسان، شوف شوف الله يبارك. شوف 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 اقلب له حقه. كاين مصطفى واحدة نص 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 مصطفى خلاص خلاص نص نص. هذه وش هذه؟ هذا على الجمر هذا. ها على الجمر. على الجمر هذا حميس هذا. على الجمر. الله يبارك الله يبارك. يغلي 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 وحده واحد. بصح اليوم راك وحدك في اجواء رمضان. يبارك ايوب، راك وحدك في اجواء رمضان. اليوم 24، اليوم 24 رمضان 1440. عمروا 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 عمروا. بالكبده، بالكبده حميس، بالكبده. هاي الكبده، هاي الكبده وطايب على الجمر. والله على الجمر والكبده جاني من فوق. هاي الكبده، ربي يهديك. هاي الكبده، هاي الكبده. دوتها في الفترة ايوب. اروح اروح. هذه كبده، هذه كبده، هذه كبده، هذه كبده زبدة هذه. هذه كبده ولا كبده؟ كبده. وين السردينه؟ هاي السردينه، هاي السردينه. sauce tomate شوف، هذه منقيه مخدومة sauce tomate. هذه اسرط برك، اسرط اسرط برك، اسرط برك، اسرط. بسم الله. هاي هذا دوباره، هذه دوباره تاع ايوب. الله يبارك. هذه هذا شوف شوف الحمص، شوف الحمص، شوف الحمص، شوف شوف الحمص، شوف الزبدة، شوف الزبدة، شوف الزبدة، شوف الزبدة. طايبات ذايبات تاع رمضان. ها ها ورا ولا ما ناكلش الحارة. فاطره فاطره سايمه، هاي قالت لي فاطره. ديرها كلش والو. la sauce سمير، la sauce تاعي. دير ليش طماطم لان او دير واحد يدير طماطم، واحد ما يحبش يدير. ولا دير كلش، دير كلش يا سمير. هاي تاع هشام. دير كلش، دير كلش. الفلفل المرقد ودير القارص. دير كلش، دير كلش. صحيت يا سمير. la sauce تاعها ديرها لي في sachet ولا ما بيعش. هاي تاع الحرارة هذيك. كيف تهدر كيف راهي تخرج فينا. يا خويا يا خويا، هذه دوباره هذه. كما يحب كما يحب كما يحب. اعطيوها الحار. ها زيدوا الحار، زيدوا الحار. ها شوية بركة. زيدوا الحار، زيدوا الحار، زيدوا الحار. ها شوية بركة. ها بركة. الحرار في sachet، دير الحرارة في sachet. هذا لمن هذه. لو سلباني زوج. الحرارة هاي. يعطيها للطفل هذا، اعطيها للطفل هذا. والله يا وحده. والله ياكل الفطور ما طاب كيما هكا. يا والله غنتحداك. ها يا والله غنتحداك، يا والله غنتحداك لما خرجت العظم. ها ها هاي الزبدة طياب كي الداخل كي برا. ها والله يبارك. ها هاي الزبدة، هاي الزبدة. نتحداك تلقى الشعرة مش طايبه، نتحداك العظم طايب. نتحداك طايب على الجمر ثاني nature. مزال مزال. مركيها. مصطفى. toujours في اجواء رمضان في راس الواد. اليوم رانا عند ايوب حبيبنا، ايوب ال restaurant خويا. كما راكم تشوفوا التفصيل، وش هو هذا؟ وش هو هذا؟ هذا بوزلوف، مازلنا مواصلينكم كما وعدناكم. هذا ها هذا وين طاب زبده. شوف طياب، شوف. الله شوف يبارك. طياب، شوف طياب، شوف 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 شوف. راك سخف فيا وراك سخف في الجمهور، الجمهور بعيد علينا. ها هو الجمهور، ها هو الجمهور على باله. ها مازلنا وافيين ورانا موفرين، وان شاء الله حتى نهار العيد. ان شاء الله نهار العيد ان شاء الله رانا حتى نهار العيد ورانا كاينين. ها شوف ربي يبارك الطياب، شوف ها هو الطياب تاع بوزلوف. ها شوف الطياب تاع بوزلوف، شوف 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 ربي يبارك. اسكت علينا ايوب، اسكت علينا، قتلتنا قتلتنا ايوب. دائما مع الجودة. شوف شوف ها يا وقتلتني، اسكت حبسها ولا sauce راحت. الله الله الله، ارواح شوف من ارواح. هذه طياب ال deuxième، هذه طياب الاخر finition. عندنا الاولى هي وعندنا ال deuxième هكذا يطيب هكذا fourré، ومن بعد كنزيدو نخدموه في المراحل. با با يعني راك وحدك، راك وحدك ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله وحدك. الله يبارك. 5 في 20 ان شاء الله ان شاء الله. قال لك لسنا الوحيدين ولكننا الافضل. افضل. الله الطياب والبنه. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك مول الكاميرا؟ واش راح نقول لهم؟ نقول لهم مرحبا بكم عندنا في رمضان، بلا رمضان ثاني مرحبا بكم، ورانا نقدم لكم الاحسن ان شاء الله. وهذا حب يعني تاع الماكلة، الحب تاع الماكلة وين يعني راك مازلت صغير وشاب وهذاك ديال الدنيا، وراك غير تكافح على الماكلة هذه وتخدم المستقبل، راك تخدم المستقبل انت ماكش تخدم الدرك. ان شاء الله نبقاو نحاربوا حتى الاخر، نبقاو اوفياء الماكلة هذه ان شاء الله. ان شاء الله. هذا حب كل واحد وش يحب، ورمضان والميت اذا ما حبيتوش راك ما تخدموش حاجة، ما تخدموش ما تخدموش. وكلمه على رمضان، كلمة رمضان نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة عيدكم ومرحبا بكم. يعطيك الصحة. عايش. ونهار العيد ان شاء الله، نهار العيد نهار العيد ان شاء الله الشوا، الكبده، السكالوب، اللحم ان شاء الله كاين. Deuxième troisième jour ان شاء الله رانا حاضرين ان شاء الله. هذاك.